Bonjour mes amis, je suis ravi de vous retrouver dans une nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui, on va continuer le cours de l'entreprise et son environnement. الفيديو اللي فات كنا شفنا مع بعضياتنا شنو هي une structure d'entreprise. قلنا بانها هي واحد لورغانيغرام اللي كيعطينا واحد هي بحال واحد السكوليت l'entreprise en tant que corps. La structure de l'entreprise هي داك السكوليت الفصاله ديالو البلان ديال l'entreprise كيفاش مفصله كيفاش الهيكله ديال l'entreprise. يعني قلنا بان واحد الخطاطه كتشرح لينا كيفاش هذيك المقاوله وهذيك l'entreprise مفرقه الخدمه ديالها مقسمه الخدمه ديالها وكيفاش كيتم التنسيق ما بين الاقسام ديال واحد المقاوله. وطبعا شفنا بان هذيك لا ستركتور ما كايناش اون سول ستركتور، شفنا بانهم كاينين بزاف ديال لي ستركتور، وشفنا بان كل ستركتور عندها علاقه بطبيعه ديال لونتربريز وطبيعه ديال البرودوي ولا كومبلكسيتي ديال لا فابريكاسيون. وشفنا بان كاينين دي فاكتور كي انفلونس لو شوا ديال هذيك لا ستركتور على الاخرى. علاش كان جو شوازي اون ستركتور جو شوازي با اون اوتر ستركتور؟ alors كاين لا تاي ديال لونتربريز، كاين l'environnement, qui est la technologie, etc. Alors اللي كتفرض علينا نعزلو اون ستركتور. دونك اللي ما شافش هاد الفيديو يرجع يشوفو باش يفهم وتكون كمدخل ليه. اليوم غنبداو نشوفو اول ستركتور، يعني اول هيكله، اول خطاطه، اول طريقه ديال التنظيم ديال لونتربريز هي لا ستركتور هيرارشيك. لا ستركتور هيرارشيك هي لا ستركتور اللي هي كلاسيك، كتكون في الميليتير، يعني كتكون تابعه لواحد التسلسل هرمي، واحد الهيكله، واحد التراتبيه عندها علاقه بواحد التسلسل هرمي. الشاف الكبير صغر منه، اللي صغر منه شي كيتحكم في اللي شي، كل كبير كيتحكم في اللي تحت منه، وغادي داك التسلسل الهرمي. كتلقى الشاف سيرفيس، شاف ديبارتمون، ديريكتور ريجيونال، ديريكتور جينيرال، etc. Donc la structure d'entreprise, sur quoi repose la structure hiérarchique؟ يعني بغينا نعرفوا حنا هاد لا ستركتور هيرارشيك، هاد الهيكله الهرميه اللي كتعتمد على التسلسل الهرمي، علاش كتعتمد؟ لا ستركتور هيرارشيك est une organisation qui repose sur. donc قلنا بان لا ستركتور c'est une organisation، يعني واحد لورغانيغرام، واحد الهيكله، واحد التخطيط على طريقه التنظيم ديال هذه المقاوله، كيفاش مفرقين الخدمه، كيفاش مرابطين بين الاقسام. دونك هذه هي لا ستركتور. دابا غنشوفوا لا ستركتور هيرارشيك. لا ستركتور هيرارشيك كتعتمد على دي زينيتي. دونك بان كل سيرفيس كاين عندنا لو برينسيپ ديال لونيتي دو كوموندمون، يعني وحدانيه التحكم، وحدانيه اعطاء الاوامر واتخاذ القرارات. بحال مثلا فاش كتلقى كل سيرفيس كوميرسيال، سيرفيس كتلقى واحد الشاف كيتحكم بوحدو، ما كتلقاش شي واحد كيعطيه كيتشاور مع شي واحد، ولا كاين شي واحد كيتاخذ معاه القرار، ولا هو كيعطي واحد الاوامر ولا اخر حتى هو كيعاونو حتى هو كيعطي اوامر. لا، كتلقى اونيتي دو كوموندمون، يعني كتلقى هذاك لو شيف دو سيرفيس، ولا داك لو شيف، ولا داك لو ديريكتور، ولا هذاك لو ماناجر، ولا هذاك لو ريسبونسابل على هذاك لو سيرفيس، كيعطي الاوامر بوحدو، كيتاخذ القرارات بوحدو. وكاين عندنا ديليغاسيون دو لوتوريتي، يعني تفويض السلطه، تفويض يعني كتلقى واحد السيبيريور، واحد الرئيس، واحد الشاف كيجي عند واحد اللي تحت منه في هذيك لا هيرارشي، تحت منه في هذاك التسلسل الهرمي، كيفوض ليه اولا كيخول ليه، كيقول ليه دير هاد اعطيه هاد الاوامر وخذ هاد القرارات بالنيابه عني، بالنيابه عليا. دونك قلنا كاين لونيتي دو كوموندمون، يعني وحدانيه اتخاذ القرار، ديليغاسيون دو لوتوريتي يعني تفويض السلطه، وكاين لو برينسيپ دو لا ريسبونسابيلتي ابسولو. يعني كاين واحد المبدا ديال هذيك المسؤوليه المطلقه.
يعني كتكون عندك واحد المسؤوليه مطلقه، يعني مسؤوليه شامله وكبيره، يعني عندك المسؤوليه المطلقه، يعني واحد الشاف مسؤوليه تامه على السيرفيس ديالو وعلى هذوك الشيء اللي تحت منه. دونك هو خاصو يدير الخدمه ديالو كامله، وإلا كان شي مشكل كنتحاسبوا معاه على الخدمه اللي داروها اللي تحت منه. بحال مثلا كاين واحد الشاف تحت منه واحد ليكيب، الا شي واحد في هذيك ليكيب دار شي مشكل كنتحاسبوا مع داك الشاف على كل شيء، على الخدمه اللي ما دارش وعلى الخدمه اللي ما داروهاش هذوك الناس اللي تحت منه. دونك هذا لو برينسيپ دو لا ريسبونسابيلتي ابسولو. دونك l'unité de commandement, chaque élément du système ou du chaque élément du sous-système ou du sous-système relevé d'un seul chef, lequel relève aussi d'un seul supérieur, et ainsi de suite. Donc كل سيرفيس كل عنصر في l'entreprise في النظام ديال المقاولة او لا في هذوك الاقسام اللي تابعين اللي كاينين في ديك المقاولة، راه كاين عنده كما قلنا شاف واحد، رئيس واحد، وهذاك الرئيس حتى هو عنده سوبيريور واحد وغادا بحال هكا. يعني كتلقى الشاف نيميرو 1 فوق منه تحت منه الشاف نيميرو 2، وهذاك الشاف نيميرو 2 تحت منه الشاف نيميرو 3، وهابطين شي كيحكم في شي بحال العسكر، كيتم جاي السلطه من الفوق حتى لتحت. وكل ما كنت تحت في داك الهرم في داك لا هيرارشي كل ما كتكون لا ريسبونسابيلتي ديالي اقل، وكل ما كنطلع الفوق كل ما لا ريسبونسابيلتي كتزاد. دونك لا ديليغاسيون دو لوتوريتي c'est la transmission de l'autorité par un supérieur hiérarchique à un subordonné. يعني la délégation de l'autorité يعني واحد الشيف واحد supérieur كيعطيني لوتوريتي انا سيبوردوني، يعني انا تابع ليه او انا كنخدم تحت منه القسم ديالو. وكاين عندنا لو برينسيپ دو لا ريسبونسابيلتي ابسولي. لو برينسيپ دو لا ريسبونسابيلتي ابسولي c'est l'obligation pour un subordonné d'accomplir les tâches qui lui sont assignées et d'expliquer les résultats non satisfaisants. يعني لا ريسبونسابيلتي ابسولي كما قلنا واحد الشاف راه واجب عليه واحد السيد واجب عليه يطبق الاوامر اللي خدم مع الشاف ديالو كاملين، وإلا ما دارش شي حاجه ولا دار شي حاجه ماشي هي هذيك خصو يشرح لينا علاش ما دارهاش. داكوغ. دونك الى رجعنا للونيتي دو كوموندمون، في l'unité de commande وحدانية اتخاذ القرار. La ligne d'autorité doit être entre le supérieur et le subordonné. يعني هذاك المسار هذاك الاتجاه ديال ممارسة السلطة واتخاذ القرار واعطاء الاوامر راه كيجي من الفوق لتحت، يعني من عند الشاف من عند السوبيريور كيمشي الامر عند هذاك اللي تحت منه واللي تابع ليه. Donc l'autorité doit suivre une ligne droite. يعني انت كتاخذ الاوامر من عند اللي فوق منك، كتاخذ اوامر من الفوق وانت كتعطي الاوامر لتحت. يعني كاين واحد المستقيم اللي كيعبر على السلطه اتخاذ القرار والاوامر. يعني كيجي الامر من الفوق وكينزل لك وانت كتنزل داك الامر على اللي تحت منك وغادا ما منحققش تعطي الامر لواحد معاك في نفس النيفو، ما منحققش. ولا عطاك شي واحد الامر في نفس النيفو ما كديرش داك الامر، انت ماشي اوبليجي عليك ديرو، انت خاصك دير داك الشيء اللي كيجيك من الفوق. وانت الا كنتي كتحكم في شي واحد تابع لك تحت منك في داك الهرم في داك التسلسل انت كتنزل عليه بالامر. دونك la ligne d'autorité doit être entre le supérieur et le subordonné. والautorité doit suivre une ligne droite. D'accord. Donc هذه بالنسبة للunité de commandement. يعني l'unité de commandement قلنا بأن كل سيرفيس كاين فيه شاف واحد وهذاك الشاف تا هو عنده شاف واحد اخر اكسيتيرا. وقلنا بأن الأوامر كيجيو من الفوق لتحت. دونك السوبيريور كي امر هذوك اللي تابعين ليه لي سوبوردوني، والخط ديال اعطاء الاوامر كيكون خط مستقيم من الفوق لتحت.
Donc, la délégation de l'autorité, on délègue uniquement l'autorité, mais le supérieur reste responsable des résultats. يعني تفويض السلطة. كنجي واحد كنعطيه يدير واحد الحاجة في بلاصتي، راه كنعطيه السلطة أنه يدير ديك الحاجة، أنه ياخذ ديك القرار، أو لأنه يعطي داك الأمر، أو لأنه يدير ديك الخدمة، ولكن كنبقى أنا هو المسؤول. إلا أنا ان سيبيريور تحت مني ان سيبوردوني عطيته فوضت ليه واحد لوطوريتي ولي ريزولطا كانوا خايبين، انا هو الريسبونسابل، غنتحاسب. دي ديسيزيون بريز بار لو سيبوردوني. دونك مني واحد تكنيسيان ولا واحد لانجينيور ولا واحد لوفريي كياخذ واحد القرار. سي غار فاش لوفريي كياخذ قرار في هاد لا ستركتور هيرارشيك، فاش كيدير واحد القرار كان هذيك لا ديسيزيون، هذاك لو بوفوار اللي مارسو هذاك السيد اللي فوضنا ليه هذيك السلطه، النتائج اللي حصلنا عليها الا كانت خايبه راه كيتحملها الشيف. دونك الشيف كيعطي لي زوردر، كياخذ لي ديسيزيون، وكيتحمل المسؤوليه ديالو كامله. ولكن بارفوا كيقدر يفوض الواحد تابع ليه انه ياخذ لا ديسيزيون نيابه عنه، ولكن الا كانت شي مشكل راه هذاك السيد السوبيريور هو اللي كيتحمل المسؤوليه. دونك داكوغ، نتمنى هذه غتكون تفهمت. يعني ديليغاسيون دو لوتوريتي، كنجي كنفوض لك السلطه، كتاخذ القرارات نيابه عني، انا سوبيريور انت تابع ليا. في حاله ما الا كانت النتائج مخيبه للامال، دونك انا اللي كنتحمل المسؤوليه، حيت انا هو لو سوبيريور، هو لو شيف، حيت انا اللي خاصني ناخذ لا ديسيزيون. و لو برينسيپ الاخراني هو لا ريسبونسابيلتي ابسولو. يعني le supérieur ne doit pas intervenir dans les tâches qui relèvent du subordonné. Le supérieur doit déterminer avec rigueur les objectifs attendus. يعني هذاك le supérieur كيتدخل، كيخصو ما يتدخلش في لي طاش اللي كيدير هذاك لو سوبوردوني. يعني كيعطيه الاوامر، كيقول ليه اشنو يدير. دونك وهذاك لو سوبيريور خاصو يحدد ليه بواحد الطريقه واضحه جدا، كيحدد ليه اشنا هما الاهداف اللي غادي يحققها. دونك كيجي كيعطيه الاوامر وكيتحكم فيه وكيقول ليه اشنو غادي يدير. دونك شفنا بان لا ستركتور هيرارشيك كتبازا على l'unité de commandement, على la délégation de l'autorité وعلى la responsabilité absolue. دونك كيفاش كنعبروا على هاد لا ستركتور هيرارشيك؟ بواحد الخطاطه ولا بواحد لورغانيغرام. مثال، عندنا واحد الشركه، عندنا ديريكسيون جينيرال، يعني عندنا الاداره العامه، ديريكسيون جينيرال الاداره العامه. هذيك ديريكسيون جينيرال فيها ديريكسيون ادمينستراتيف، يعني الاداره، يعني المسائل الاداريه، المسائل اللي عندها بالبيرسونيل، بلا سكرتاريا، بالمسائل اللي هي اداريه محضه. وكاين عندنا لا ديريكسيون تكنيك، يعني ديريكسيون تكنيك فيها الناس اللي هما لو ديريكتور تكنيك اللي عنده علاقه بالتكنيك، عنده علاقه بلا برودكسيون، بلا فابريكاسيون، بالبرودوي. وكاينه لا ديريكسيون كوميرسيال، الاداره ديال المبيعات، يعني المدير التجاري، يعني البيع والشراء، لا ديستريبيسيون، لا بيبليسيتي اكسيتيرا. دونك هادو هما الادارات. الا خدينا مثلا هذيك لا ديريكسيون تكنيك، شوف كيفاش كتشوفوا بان داك الشيء هيرارشيك من الفوق لتحت. دونك ديريكتور جينيرال كيتحكم في هاد لي ديريكسيون، وهاد لي ديريكسيون حتى هما كيتحكموا في اللي تحت منهم. دونك هنا كتلقى الشاف ديريكتور تكنيك مثلا، كتلقى عندك ديريكتور دي زيتود و ديريكتور دوزين. دونك ديريكتور تكنيك كيتحكم في ديريكتور دي زيتود وكيتحكم في ديريكتور دوزين.
وهذاك الديريكتور دوزين، الديريكتور ديال واحد لوزين في هذيك الشركه كيتحكم في لاتولي دو تيساج وفي لاتولي دو كونفيكسيون. لاتولي دو تيساج يعني النسيج، كتصاوب هذاك النسيج ديال الثوب، والكونفيكسيون هي الخياطه الحياكه. دونك هذه غتكون شي انتربريز ديال التكستيل. دونك كيف كتشوفوا هنايا هاد لاتولي ديال التيساج غتلقى فيه واحد الشاف عنده دي زوفريي ولا دي تكنيسيان كيخدموا تحت منه. وحتى هاد لاتولي دو كونفيكسيون مالهم حتى هو كتلقى عندهم واحد الشاف حتى هو كيتحكم فيهم. كيف كتشوفوا هنا عندنا لونيتي دو كوموندمون، كل واحد في هادو عنده شاف واحد هو لاتولي دو تيساج. دابا هذا لاتولي هذاك الشاف ديال لاتولي دو كونفيكسيون ولاتولي دو تيساج حتى هو عندهم ديريكتور واحد هو ديريكتور دوزين. وهاد الديريكتور دوزين ولا هاد الديريكتور ديتود حتى هو عنده شاف واحد هو ديريكتور تكنيك. يعني كيف كتشوفوا لونيتي دو كوموندمون، يعني كتلقى واحد هو اللي كياخذ القرار، كل سيرفيس عنده شاف وكل وداك يعني وعنده لي سيبوردوني ديالو. وكيف كتشوفوا بان لو بوفوار كيجي من الفوق لتحت، دونك كاين واحد التسلسل هرمي. داكشي علاش كنقولوا ستركتور هيرارشيك. دونك دابا غنشوفوا شنو هما لي زافونتاج اي لي انكونفينيون دو سو تيب دو ستركتور. يعني شنو هما المسائل المحاسن، المسائل الزوينه في هاد لا ستركتور هيرارشيك، وشنو هما المسائل الخايبه اللي ما خداماش في هاد لا ستركتور هيرارشيك. دونك افونتاج ستركتور هيرارشيك هي سي اون ستركتور سامبل facile à mettre en place. دونك هي واحد ستركتور اللي بسيطه نقدر نخدم بها. كنجي كنحط لي سيرفيس اللي عندي، كنحط لي ديريكسيون اللي عندي، كل سيرفيس كندير ليه ان شاف ولا ان ديريكتور، كاينين الناس تحت منه كيخدموا كيعطيهم لي زوردر. يقدر بارفوا يدير لا ديليغاسيون ديال لو بوفوار، مي هو مسؤول على لي ريزولتا، وكتكون عندنا لا ريسبونسابيلتي ابسولو. Structure qui permet une communication entre les différents sous-systèmes. Donc كتكون عندنا une communication ما بين هذوك les différents sous-systèmes. يعني يقدر المعلومه بغينا نوصلوا واحد المعلومه من هنا نوصلوها لهنا، كيقدر هذا لو شيف ديال اتولي كونفيكسيون كيتواصل مع لو ديريكتور ديزين، ولو ديريكتور ديزين كيتواصل مع لو ديريكتور تكنيك، ولي ديريكتور تكنيك كيقول المعلومه لو ديريكتور دي زيتود. Donc structure où l'autorité et la compétence sont bien définies. Donc هنايا في هاد لا ستركتور هيرارشيك راه كيكون كل الامور كتكون واضحه. كل واحد في هاد لا هيرارشي عارف لو رول ديالو، عارف المجال ديال الكفاءه ديالو، وعارف لا بوزيسيون ديالو. دابا هذا الشيف ديال اتولي التيساج ما يقارنش راسو بهاد الديريكتور دي زيتود اولا بالديريكتور دي زوزين. كل واحد له رول ديالو لو بوزيسيون ديالو. هذا عارف راسو تحت من هذا، وهذا عارف راسو تحت من هذا، وهذا عارف راسو كيتحكم في هادو. دونك لي رول بيان ديفيني، لي تاش بيان ديفيني، لي كومبيتونس بيان ديفيني. دونك لا بوزيسيون ديالي كتكون واضحه. داكور. Tous les éléments du système ont un pouvoir propre délégué. pouvoir propre délégué. Donc هذا مثلا اتولي دو كونفيكسيون، هذا لو شيف كنقدر عنده واحد السلطه اللي كيعطيها ليه هذا لو ديريكتور ديزين باش يمارسها على هذوك الناس اللي تابعين ليه، ولا دار هذا الشيء بخطا لو ديريكتور ديزين هو اللي مسؤول عليه على هذيك الريزولتا. داكور. دونك chaque élément du système est conscient du résultat qu'on attend de lui. دونك كل واحد في هاد لو سيستيم هذا عارف شنو كنتسناو منه. هاد لو شيف هذا عارف شنو كيتسنى منه. هاد لو ديريكتور تكنيك عارف شنو كتسنى منه لا ديريكسيون جينيرال. دونك هادو دي زافونتاج ديال هاد لا ستركتور هيرارشيك. الوغ لي انكونفينيون، المشكل ديال هاد لا ستركتور هيرارشيك، لو ريسبونسابل اي سوبميرجي دو تاش. يعني هذاك لو ريسبونسابل كيكون عنده
بزاف ديال كيكون غارق في الخدمه، غارق في المهام، لانه كاين عندنا لونيتي دو كوموندمون، وقد ما كانوا هادوك لي سيبوردوني اللي تحت منه كتار قد ما كتكون عندو الخدمه بزاف، ما كاينش اللي كيعاونو، كيكون هو شاد السلطه بزاف، سو كي ريسك دو بيرتوربي لا مارش نورمال دو سيستيم. يعني كيكون عندنا بان السيستم ما كيمشيش بواحد الطريقه مرنه فليكسيبل، كتكون عندنا واحد الصعوبه. بحال مثلا هاد الديريكتور دوزين محكم في اتولي تيساج ومحكم في اتولي دو كونفيكسيون، وهادشي كامل تابع ليه. دونك شحال ديال لي ديسيزيون خصو ياخد، شحال ديال لي زوردر خصو يعطي لهذا ويعطي لهذا، وخصو ياخد لي زانفورماسيون من عند هذا ومن عند هذا، ويبقى يطلع لي زانفورماسيون لعند الديريكتور تكنيك. دونك كيكون عنده الخدمه بزاف، عنده الخدمه بزاف. risque de déformation de l'ordre donné surtout quand il est oral vu le nombre de niveaux parcourus par ce dernier. يعني كتقدر هذيك الانفورماسيون اللي كتجي او الامر اللي كيتعطى، خاصه ملي كيكون داك الامر غير شفاهي غير لفظي. دونك حيت عندنا بزاف ديال المستويات في هذيك لا ستركتور هيرارشيك. هذه دابا راه غير عطيتكم انا غير واحد الخطاطه مبسطه، بحال مثلا هاد لا ديريكسيون جينيرال خدات واحد القرار باش اننا غنزيدو في العدد ديال السوايع ديال لي زوفريي. لي ديريكسيون تكنيك هذيك المساله لا ديريكسيون تكنيك غتاخذ هذيك المعلومه غادي تصيفطها للديريكتور ديزين، الديريكتور ديزين غيصيفطها للاتوليي دو كونفيكسيون، وعاد باش هذيك الاتوليي دو كونفيكسيون كيصيفطها لي سوبوردوني ديالو. لاحظتي بان الانفورماسيون بقات كدوز من هنا لهنا لهنا لهنا، كدوز من دي نيفو. يقدر هذيك المعلومه سيرتو الا كانت غير اورال غير بالهضره كتبدل. يعني راه كيف كيقولوا الهضره لا بقى شي كيعاود لشي حتى كتوصل ديك الهضره اللي تقالت في الاول كتوصل مختلفه على داك الشيء اللي سمعوا هذوك اللي غيطبقوا، ويقدروا توصل المعلومه توصل ماشي هي هذه. difficulté de trouver les responsables compétents dans tous les domaines. كيف كتشوف يعني مثلا صعيب باش كتلقى واحد الريسبونسابل ولا واحد لو ديريكتور اللي هو عنده واحد الكفاءه عاليه في كاع المجالات. بحال مثلا هاد الديريكتور ديزين خصو يكون كيفهم في التيساج، ويكون يفهم في الكونفيكسيون، ويكون يفهم في الكونطابيليتي، ويكون يفهم في الريلاسيون افيك لي يعني كومون جيري لي كونفلي داخل هاد لوزين. دونك عنده بزاف ديال الكفاءات، واحد الكومونيكاسيون والانفورماتيك. دونك خصو يكون كومبيتون حيت هو بوحدو اللي كيعطي لي زوردر وكياخذ لي ديسيزيون بالنسبه لهاد لو سيرفيس هذا. دونك راه ماشي اي واحد غيكون هنايا ديريكتور دوزين. دونك هادو هما لي زانكونفينيون ديال هاد لا ستركتور هيرارشيك. دونك اليوم شفنا مع غدياتنا هاد لا ستركتور هيرارشيك، شفنا بانها il se base sur l'unité de commandement, sur la délégation des pouvoirs et le principe de la responsabilité absolue. وشفنا بانها يعني عندها des avantages, il est simple, facile, il permet une communication, les rôles et les positions sont bien définis, le pouvoir est délégué et chacun est conscient du résultat qu'on attend de lui. Donc شفنا بان le responsable راه مشارجي بزاف بالخدمه. شفنا بان الانفورماسيون تقدر تبدل المعنى ديالها وتغير بسبب لي نيفو اللي كاين بزاف. وشفنا باننا كاين عندنا صعوبه باش كنلقاو الديريكتور اللي عندهم واحد الكفاءه عاليه باش يخدموا في واحد لا بوزيسيون، يكون عندهم واحد لو رول في هاد لا ستركتور هيرارشيك. دونك هذه كانت لا ستركتور هيرارشيك. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، تابوناو لاشين باش تستقبلوا المزيد من الفيديوهات. واللي ما فهمش شي حاجه او لا بغانا نديرو شي موضوع يخلي كومونتير. بالتوفيق، مع السلامه.